شحال جات حبيبي؟ 4765. هاي هاك 500 هاك. Bon هاك 20000، دوك نزيد لك 3000. خلينا من الجهة تاع الصرف تاعك، خليهم عندك. 3005. زوج خبزات وزوج حبات بيض 3005، كيفاش هذا يا اخي؟ خبزه normalement 8 دينار 50 ماشي 1000 راك. واش عم باكاك في ال 95؟ كيفاش يا خويا؟ انا عاود لي الحساب، هاي لك هاي calculatrice، عاود لي يا خويا. غيش خلاص هادو ما تاع اخر زمان، زعما الموتور 300 chevaux، بصح ما كان والو يا كيما انت ال minimum لازم لك لا 1200 خو. Pauvre. اسمع، كنا راقدين شغل سردين يا مصطفى رجلو كانت في وجهي direct، واحد الريحة. رعد الكومومبير. فقير. اوي هو شكون هو جاي؟ السلام عليكم. تعيق وتسحق وتسحق. غبي. السلام عليكم. اهلا اهلا بالسي المختار، واش راك لاباس؟ صارت لنا بركة يا حبيبي، ياك مليح؟ Pauvre. بصح سخانه. سخانة هذه في العلم الحديث يقولوا مربوطة بظاهرة الاحتباس الحراري، وعندها علاقة مباشرة بالغازات. يا بالله فمك علينا، واش راك تخلط يا اخي؟ بروتي يا اخي، انت تعرف العلم الحديث. طيب ليش؟ يا السخانه يا سي مختار. انا جاب لي ربي السخانه هذه من قوة النساء اللي راهم يديروا السيشوار في شعرهم. بارك الله فيك، سبحان الله. ولا نقول على السخانه صار على جال السيشوار، سبحان الله. يا شفت الكلام الموزون. Riche. قيسنا شحال التقشف، qu'est-ce que c'est شوية زيادة في les prix. Ça me touche pas moi. Et puis دراهم ما يروحوش منا، يروحوا منا. Voilà. Pauvre. يا وخلات علينا يمحينك مشكل كبير التقشف يا جدك. À ce point. يا ودي الله يرحمنا، c'est bon. شو يزيدوا في l'essence، كلشي يولي غالي، البطاطا تولي غالية يا محينك. قضي علينا. السلام عليكم. اباك الخدمة transport كنت نخلص 2000 في النهار، دوك نولي واحد 2500. 2005 راحت علينا. الله يرحمنا. Riche. صدقه، الله يسترك. الله ينوب، صدقه. الله ينوب. الله يسترك باش نشري دواء، والله ما عندي. ودي الصرف ما عنديش انا باش نشري ال journal، ما عندي الصرف. اصبر جمعك 2000 نشري بها journal، اصبر. Pauvre. باش ما تصدق لنا العزيز. يا بدي راهي مشربكه عليا، انا راني اكثر منك انا. باش نشري الدواء بك، الله يسترك. دواء هاي لك يا اخو، عندي 100000 نتقاسموها 50 50 وخلاص يا خويا. لازمني 120000 انا. 120000، شوف هاك شفتو 100000، دوك نروح نزيد نسلف 20 من عند صاحبي ونجي يا خويا. بارك الله فيك يا اخي، الله يسترك. Riche. يا خويا انا ماذا بيا جيت نقصدك في بنتك. يا خويا حنايا ما نشوفوش دراهم، حنايا حنا نشوفوا الاخلاق. انت باين طفل مربي الله يبارك، مبروك عليك يا خويا. Pauvre. يا خويا حنا ما نشوفوش دراهم، حنا نشوفوا الاخلاق. وانا صالحك يا خويا، سقسيت عليك في الحومه شوية يا خويا، ما عجبونيش الاخلاق تاعك يا خويا. وش بيك انت يا؟ انا الاخلاق تاعي يضربوا بهم المثل في الحومه، وش بيك؟ يا ودي ربي يجيب من جهة واحدة اخرى، déjà الطفلة مازالت تكمل قرايتها يا خويا. معليش انا نستناها، نصبر عليها. تستناهاش تطول بزاف حبيبي، déjà بيناتنا يا خويا، الطفلة هذه بنتنا ماشي كاع مربيها يا خويا، ماشي تاع زواج. شحال من خطره حكمتها. الله غير مزية كي خبرتني على بالك، انا ما نسحقهاش هكذا وخلاص. بارك الله فيك. يا خويا انا نصارح، خطيك منها. خسارة عليك يا سي مختار، 150000 تهدر عليها، أنا نخلصهم عليك، عيب. من عندي روح من عندي. شحال حبيبي؟ 12000 باينة، 2 كيلو بطاطا جاي تسقسي فيا عليها. وتخلص عليا؟ راه bien sûr راه. 1000 راك، 2000، 3000. فقراء دو سدوا لنا حياتنا يا اخو. على بالك هادو دايرين شر في حياتهم، شوف ربي راه يخلص فيهم، على بيها بقاو فقراء يا اخو. هذاك لاباس به، عنده الدراهم. واش من دراهم يا ودي؟ باينين الدراهم تاع الحرام هذوما. جاب لي ربي يكون دار كاش affaire تاع الزطله ولا sinon محال يولوا عنده الدراهم هكذايا. لاباس به يا باك، وجعني راسي على بالك. Il te faut un avion تروح لفرنسا تداوي direct حبيبي، ما تريسكيش خو. وليدك ça va؟ قالوا لي طاح من troisième étage يا محينك. لاباس لاباس، تفتح راسو على زوج برك، هذا ما كان. واش درتو له؟ ايه 5 باكيات قهوة خسرتهم عليه، الجيل تاع اخر الزمان يا حبيبي، fragile هذوما. اسمع، والمصران هذاك اللي خرج له منا كي تقطعت كرشو يا صاحبي. هذاك c'est réglé، c'est bon. C'est bon. C'est bon، هذاك بعثوا له الواحد لاباس به، سومه شابه يا حبيبي. راهي نفحت لي على الامريكان يا. لازم لك تروح، لازم تبدل الجو حبيبي، لازم. شوف نهضر مع بابا يريقليني، العشية يسموني ندور في نيويورك. الحلم تاعي اني حاب نروح خطره واحدة في حياتي vacances لجيجل يا خويا. واش دومونديت انت يا او وليدي؟ جبت لك cadeau d'anniversaire، طوموبيل جديدة. وريتشو واش هذا تمسخر فينا؟ Série 10 ولي tonton مختار série 11 وانا 10. و l'anniversaire تاعي بابا. ها. ما تحشمش تقول لي l'anniversaire. هذه من وقتاش كانت من عوايد تاعنا هذوما تاع الكفار هذوما. لا لا هكذا برك بابا. حرام ما كاش. اسمع بصح انا جبت لك واحد الحاجة. ها وشنو ها بابا؟ ما تخلعش. ها حبه بنان يا وليدي، حبه بنان بابا. ما تبكيش ما تبكيش، خلاص خلاص خلاص. جبت لك حاجة واحدة اخرى ماش قادر كاع نجبدها لك هكذا. وشنو بابا؟ ما تخلعش. ها وشنو هديه؟ تشين تشين والماء من العين يا وليدي. تشين بابا. وش به؟ مات هذا. فتيحه. ها خطفوني وليدي. les hélicoptères موجدين. خطفتوه يا خويا، الله يسهل عليك. لا لا حبيبي انا ما نمد والو، ديه ديه على روحك، راك نقصت عليا المصروف هكذا. ايا oui ما تعاودش ترجحوني كاع، خطفتوه دوكا c'est bon، ما تزيدش يعاود يدخل انا لعندي. déjà ال chambre اللي كان يرقد فيها راني كريتها له الواحد. ينعلبوها ترى، يا ريت نعيش نهار كيما جيراننا الفقراء، ni la pression ni مشاكل، غير يضحكوا. ينعلبوها المعيشة هذه. يا لو كان نعيش نهار بالدراهم تاع جارنا المرفه، ناكل كيلو بنان. يا لك يا هاد البلاد يا حبيبي ما كان والو. يا ما كاش كامل وين تروح تحوس يا. اسمع حقا داروا حاجة جديدة، نروحوا للصابلات نقعدوا شوية قدام البحر. يا هايلة هادي، يروحوا الصابلات يا. لك يا هاد البلاد، فرنسا ما تكرهش كامل. ما كاش كامل وين تحوس يا حاجة. كاينه حاجة جديدة، شوف نروحوا للصابلات نريحوا شوية قدام البحر. الصابلات الصابلات الصابلات. حبيبي الغنى تاع الصح هو غنى العقل وغنى الروح، ماشي غنى تاع الدراهم يا. اي بصح ثاني الدراهم ملاح على كل حال. يا ودي الفقير تاع الصح ماشي اللي ما عندوش دراهم، من اللي عنده غير دراهم وما عندوش العقل، فهمتني دوكا؟ ايه تسمى الغني هو اللي عنده غير عقل الروح يا اخي. هذه هي اللي قال لك عطية لي لاباس به، والله لا جات القراية نهار العشماقي. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا كليكيو هنا هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. ايا واش راك تستنى؟ ايا cliquez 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 هنا.